قدس الأرض. قبل طقس الترانيم يستيقظ الناس من نومهم، قبل طقس الترانيم يستيقظ الناس من نومهم، ينزلون إلى السوق بين التحية والرد بالفل والورد، يستبشرون بأفرانهم، حفلة الخبز والكعك في أوجها. من يذق كعكها المقدسية الشهيرة يعده الحنين إليها، كمن يشرب الماء من نيل مصر فسوف يعود إليها. هنا القدس، قدس المواسم والأرض، أطفالها في زواريبها وقناطرها يصعدون إلى الحلم في درج من صفوف المدارس، والدكاكين مفتوحة دون حارس، وأذان جوامعها نكهة لرنين الكنائس. إنما في المناخ المتاح هنا محنة، وشجون السياحة ناءت بأعبائها، وعلى أول السوق، على أول السوق سائحة تقصد المطعم العربي العتيقة بحمصه وتوابله. إنما السائق المقدسي احتفى قبلها، صحن فول وشاي قبيل السفر. هي ذي القدس، قدس البشر، قدس شغيلة مرهقين وضحايا الحنين في صلاة المساء الحزين. قدس أنثى وقدس ذكر، مثل ما هي قدس بإسرائها وبمعراجها بمزاميرها وأناجيلها والسور، ومسيح على بابها منتظر. هي قدس السماء والرسالات والأنبياء، وهي قدس المواليد والحلم، قدس القصائد والأغاني، وقدس البكاء والرؤى والمعابد، وهي قدس الرجال وقدس النساء. وأنا ذقته، أنا ذقته كعكها المقدسية الشهير، أجل ذقته وأنا عائد، عائد من أشعبي وشوقي وحبي وعشقي وقلبي وسري وجهري، شتائي وصيفي، حنيني وخوفي وقوة روحي وضعفي. وعائد، عائد، قل عائد، عائد ألف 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 عائد.